واش ذنب اليمات اللي تعبت وربات وفي الاخر للشارع ترمات. نوقفك في الشارع ونقول لك راني حيران، تبع لي يا ربي انه نقعد على كرسي متحرك ونتألم مليون مرة، ما نسمعش وما نحكيش. وفي لحظة على هاتفي وصلتني رسالة. برك بابك انا حوزوني الدراري من الدار، عندي زوج ولاد وانا بداري وبدراهمي، وخرجوني ولادي من الدار. مقبل اني ندور ما صرتش وين نروح. يا وليدي تعيش دبر عليا واش ندير برك، هذا ما كان ما نقول لك والو. يا وليدي دبر عليا برك كيفاش ندير ان شاء الله. وربي يرحم اللي رباك يا بنتي، أجمل موقف مع هذا الأم صنعتيه. لا ديري والو في سيب الخير عجمتو. فاهمك انت، اكيد انت فاهمك. جميل لما تبشر الغير بالخير، وهذا هو الجزائري يفرح كي يفرح خوه. معاك normalement parce que التليفون تاعو هو رفيق مش مليانة. خميس مليانة. يا اخي بعثنا لهم message باش مرتو ولدت. قريته بصح دوكا نبلغوا له باللي مرتو زوج قال لك زوج بنات. لا اسمح لي خويا، الو خويا، قلت لك مرتو ماتت. مرتو ماتت. لكن في لحظة شكون راح يكون عنده الجرأة والقدرة باش يخبروا بموت زوجته كيما فرحتوه؟ بلغوا برك بلي مرتو ماتت. الحمد لله الحمد لله يا ربي، احمد الله سبحانه. مرتو ماتت الحمد لله، لاباس بهم. زوج قال لك زوج. واش قال؟ صح هذوك بلغوا برك باش وراكم في خميس مليانة، في خميس مليانة. واش قالوا لك؟ تعيش خويا مالا بلغوه باش نديروا الاجراءات الدفن. تعيش صح، فهموا خويا، يعطيك الصحة، مع السلامة. والله صعيبة علينا لو كنا في مكانه. تفرح انسان من بعد بخبر الموت لزموك. داكشي نقول فهموا دوكا لازم تروح بخادم. دوك دوكا بخادم دوكا. جبناك هادي خو، جبناك اروحي يما العزيزة اروحي، ماشي عيب عليك خو، تحاسب عليها يوم القيامة، يا تحاسب عليها هادي يماك، هي يما هادي في بلاصة يما. اش بيك هادي يا تربى، وش بيك ماشي هكذا يا خو، تربيت هكذا هادي يما. صعيب انه تخسر وليدك، صعيب انه تخسر وليدك ويكون عاق ويعوض لك ربي. ولاد الجزائر باش يوقفوا معاك. يضرب فيا في الظهر. اروح نقول لك لا يدك انت خلي حلانا باك مع انا تبان شغل لاباس بك. يعطيك الصحة. واش بيك؟ ما فهمتش انا كيفاش كان جيت قاعد هذه القعدة في معليش خو معليش. لا معايا قبل واحد يستغلك وي profiter منك. ما رانيش نستغل فيه يا حبيبي، التقي مولاك. واش بيك هكذايا؟ واش الهضرة هذه تاعك يا العزيز يا خو؟ petite question جاوبني انا دوكا هو ينوض نقعد انا في بلاصتو. تقدر تستغلني زعما شوية؟ ما استغلكش انا، لا حول ولا. دوك اللي يدير الخير سما مريض. لا راني ندير في الخير. انت الخير اللي ديرو جبد لي ورقة. قلت لك هذا مريض في راسه يا العزيز، هذا مريض في راسه. عملية تاع دراهم كبار في الخارج بالورق خويا، عاونوهم ناس وداروا الخير وما في البيرو نسيتهم يا خويا العزيز، نسيتهم في البيرو نسيتهم. اروح لينا للبيرو معليش، اروح لينا للبيرو. بير خادم. وين بير خادم؟ في centre-ville. تجي ما والو خويا العزيز. اروح لينا للبيرو تلقانا تما. حبيبي تروح معاه ولا تجي معايا؟ نجي معاك خويا، ما نروحش معاك. اتقي الله. روح جيب لنا الورق من البيرو وروح تلقى. وشكون انت عزيز؟ انت شكون يا كيفاش انت تجي لهنا دير تاع جمعية؟ كيفاش تاع جمعية؟ ورقة باللي خوك هذا ما عندكش، عندك ورقة باللي راك. معليش اسمح لي عزيز، اسمح لي. والله ما كدايو. اتقي الله فينا. واش بيك هدايا؟ واش كدايو؟ لا ت profiter منه والله ما راك كدايو. غير ما تحاولش، والله ما راح تلقى اللي يسمح فيه ويخليك تستغله. يا اعطينا الصرف يا سي محمد، نهضر معاك يا ولاد، نهضر معاك. هيا عمي محقروا فيا. واش راك تشكي لهم؟ يتيم وفي الشارع نخدم ونجيب القوت ليما وخاوتي. معليش نعطيك 50,000 وراح. يعطيها لي هو. انا معليش ولا غير هو يعطيها لي هو. اسمع خويا، ما ديتيش عمي بصح قلبني. هاك صح ديت ولا ما ديت؟ ما تكذبش. ياك ربي قال اما اليتيم فلا تقهر، وانت يا ابن ادم حابني اليوم على ظلمك نصبر. زبل كاع. هاك 50,000. امشي تملى على روحك. اروح لا اروح. دراهمي سي محمد، دراهمي سي محمد. شد عليه، شد عليه دراهم، راه شد عليه دراهم. نهضر معاك انا، هذا على هذا يحقر، دراهمي سي محمد، هذا يحقر، دراهمي، هذا يحقر، دراهمي سي محمد. ها 50000 وراح خويا. اعطيني، لا لا ما تهضرش معاك. ما يهضرش معاك. يا وليدي وهنا تهضر معاه هكذا. روح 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 تخدم على خليهم، روح. 50000 على 50000 تواسي فيها هكذا. يا ربي. والله صعيبة لما تسمع الخبر اللي يفرحك ومن بعد الخبر اللي يبكيك. الموت ما منها مهروب، بصح شكون اللي يقدر يواجهك بالمكتوب؟ الو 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 الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. clinique كواكب معكم. لا باس الحمد لله. راه معايا، راه في المدينة هنايا بصح على بالك. ايه راه في المدينة. هذاك عبد الرحمن، عبد الرحمن اللي ما يهدرش. قلت له راه جا، قلت له راه جابت. حوي يا ربي. مرتو توفات. فهموا خويا باش يجي يديروا اجراءات الدفن تعيش. مدام تاعو ولدت بصح مات لها الطفال. ماتوا لها. لا حول ولا قوة إلا بالله. خويا عرفتي شت شوف، الله يجازيك، والله ما نقدر نهضر. روح للجزائر، الجزائر. لا لا، قولوا له الله يسترك، قولوا له يا خو. اسمح لي، الله يسترك، الله يسترك، الله يسترك. اني زارب، قول له يا خو. ما تقولوش راح وخلاه، الجزائري عمره ما يخلي خوه. يا صعيبة تكونوا في بلاصتو وبالموت لازم عليكم تخبروه. العين راهي تشوف في العين، لكن كيفاش راح يقدر يقولك انه زوجتك توفات في الحين وخلات لك بناتك الاثنين؟ ما نوليش معاك. اسمع، ريح نروح نجري. ارواح يا العزيز يا اخو، ارواح. ليش انا السيد انا هكذا؟ قال لك انت راك تخدم بيا وانت راك هكذا وانت راك. دورنا الغاشي يا اخو، علاش هكذا يا العزيز؟ لا لا، علاش دورونا في الغاشي؟ ندور في الغاشي هنا. ما كاين والو جماعة، ما كاين والو، بارك الله فيكم، ما كاين والو يا اخي، ما كاين والو. يضرب فيا في الدار، يضربني يا خاوتي. كذاب، ريح ريح ريح، ما تكذب، ريح ما تكذب، بركة ما تكذب، بركة ما تكذب، خلاص خلاص. صحيت normalement اسمحي لي، normalement انت دوكا تجبدي دراهم تحطهم لي لهنايا وتقولي كثر خيركم والسلام عليكم. هذا ما كان. قلت لك دقيقة بك ريحي لي لهنايا، عشيتي دوكا راكي ديري في enquête وما على باليش. يعطيك الصحة اختي، c'est bon c'est bon. اللي يدير الخير دركا يا خويا، ديرش فيا خير انت اخو. راه نديه معاك وانا يا خو، والجمعية ديالي وكيفاش. ليش خو نديه معاك؟ اصبر يا خو، وين نديه معاك؟ نديه معايا وانا كيفاش هذا نديه معاك؟ وين نديه معاك؟ وشكون انت؟ الله يحفظك خالتي، شكون انت بصح؟ معليش ديني الجمعية. انا انسان normal، انا عادي، انا بنادم. خويا شيخوك انايا بالله. اسمع يا العزيز يا خو، رجع ضربوني يا خو. علاش تضرب فيها؟ ضربوني. علاش تضرب فيها؟ جمعية. علاش تضرب فيها؟ جمعية احنا. واش من جمعية؟ واش من جمعية هذه؟ اصبر اصبر. واش من جمعية هذه؟ شكون اللي يتحامى لك؟ شكون اللي يتحامى لك؟ اصبر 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 اصبر. جمعية، اصبر اصبر. واش من جماعة؟ اصبر. social يا خو، كبرك تجربه اجتماعية خالتي. ما كانت هذه إلا تجربتنا، تجربة اجتماعية بينتنا معدن الجزائريين الأصيل وخليتوني نفتخر بالجنسية الجزائرية. لا لا بالعكس، والله غير سمح لي، انا شغل ما حبيتش نهضر من بعد شفتك شغل ضربتو هكذا. هو بالعاني، انا باش نبيكيكم بالعاني.